Bonjour tout le monde. Bonjour. Bonjour madame. Bonjour. Bonjour. Ben, تسمعوا فيا, c'est bon. Ben, je vais le premier chapitre. Chapitre, c'est Introduction à Linux. C'est un petit chapitre introductif. Je vais c'est quoi Unix, les caractéristiques d'un système d'exploitation brièvement. من بعد كل حاجة باش نرجعوا لها à part ونشوفوها في chapitre وحده. Plus profondément, كل notion باش نحكيو عليها توا. نعاودو نرجعوا لها، مي حتى كي ما فهمتوش غروسو مودو دو كوا يساجي، بعد باش نرجعوا لكل حاجة نفهموها à part dans un chapitre. D'accord. Donc نبداو introduction à Linux. Un petit historique شوية مش برشا. En fait, c'est قبل ما نبدا Unix ولا Linux تنشوفوا الفرق. C'est un système d'exploitation OS Operating System. احنا système d'exploitation اللي نخدموا بيه برشا مكثر العباد. La majorité, c'est Windows. Unix, c'est un OS. C'est un système d'exploitation. Logiciel. Ce n'est pas un logiciel, c'est un système d'exploitation. باش نقول remarque قبل ما نبدا. راهو نعرف فما عباد peut-être في دي كلوب ولا قرا وحده ولا اللي هو il est plus avancé ولا عنده فكره خدم قبل بأونيكس اللي هو. انا باش نمشي وفما ناس باغ كونطخ ما عندهم حتى فكره. قلت لكم ديجا سؤال في بلوبي لوجيسيال. دونك انا باش نمشي بالنيفو نتاع العباد اللي ما تعرفش، باش نمشي خطوه خطوه. داكوغ. باهي. دونك لو سيستيم ديكسبلويتاسيون Unix a été développé en 1969 dans Bell Labs, les laboratoires Bell. Il est développé en langage C, معناها haut niveau, مش en assembleur. avec علاش il est plus rapide et il est portable زاد كيف كيف، ماهوش il est indépendant من الماتيريال. ثم plusieurs versions ظهروا فيه المعروفين كيما الكوهيرنت او اس، سيستم 5، البركلي سوفت وير ديستريبيوشن باللي فيرسيون باللي ديستريبيوشن نتاعو الكل. مي هذا اسمه اونيكس كيما اسم الماتيير نتاعكم في l'emploi du temps. مي احنا اللي باش نخدموا بيه سي لينكس. Linux, c'est quoi? En fait, c'est un système d'exploitation kiff-kiff. Il est basé en grande partie à les concepts de Unix, sauf qu'il est libre. ماهوش propriétaire. Donc مع التندونس اللي ظهرت نتاع لي لوجيسيال ليبر في كل بلاصه في اي لوجيسيال كيف هنا في الاو اس. ثم ان étudiant اسمه لينوس تورفالد en 1981 un étudiant finlandais. déjà الاسم نتاع لينكس جابوا فيوزيون ما بين لينوس اسمه هو ما بين اونيكس ولات اسمها لينكس. سي او اس بازي على لي كونسيبت نتاع اليونيكس sauf que il est libre. هذا شنو هو الفرق؟ وين علاش نقول كلمة لينكس؟ على خاطر ان فيت اللي قاعدين نخدموا بيه توا مثلا باش نخدموا بيه في التي بي كيما اليوبونتو والريد هات واللي نسمعوا فيهم هذوما الكل سون ليبر، ماهمش بروبريتير. داكور. كي نقولوا راهو ليبر بون فما برشا عباد عندهم فكره على الليبر، مي ميساج نزيد نفصل. لي زيتيليزاتور اون لا ليبر. معناها ليبر معناها لي زيتيليزاتور اون لا ليبرتي d'exécuter, de copier, de contribuer, d'étudier, de modifier, d'améliorer que ce soit logiciel ou l'OS. OS. معناها عندنا accès للكود ونجمو نبدلو نعاودو نعملو distribution version أخرى etc. بخلاف إنه زادا كيف كيف بلاش فلوس. داكوغ. هذا الشيما يلم الكل بريسك اللي كنت نحكي فيه انا كيفاش من لابوراتوار بيل ظهرت الفامي بي اس دي والسيستم 5، وبعد مع الليبر دونك ظهر الاو اس جنو اللي من بعد دونك هنا ظهر مع كيف كيف النوايو لينكس مع لينوس تورفالد. داكوغ. ما كومش سونسي باش تعرفوا راهو باش تحفظوهم لي دات ولا جوست هذايا باش تاخذوا فكره كيفاش بدا اليونيكس وبعد ظهرت الفيرسيون لينكس اللي هو الاو اس libre basé à l'Unix, tout simplement. Les caractéristiques de l'OS Linux, c'est la portabilité. Comme je l'ai dit, il est en majeure partie développé en langage C. On a au lycée ou en première année, c'est un langage portable. C'est un système multi-utilisateur, multi-user ou multitask, multitâche,
كيف ما الويندوز بالضبط. الويندوز en fait نجمو نعملو برشا حاجات en même temps. وشكون اللي يعمل l'ordonnancement بيناتهم هو l'ordonnanceur. هو اللي باش يقسم il va partager les ressources que ce soit les ressources نتاع الماشين que ce soit par exemple le RAM ou le processeur. هو يقسمهم ما بين les différents processus lancés en même temps. انت ما تراش هذه الكل c'est d'une manière transparente mais هو il attribue donc des slots des time slots لكل tâche d'une manière transparente. وبسكو نتوما قريتوا فما ماتير اسمها سيستم ديكسبلويتاسيون قريتوها معناها عندكم فكره ديجا على اللي قاعده نحكي فيه. وملتي يوتيليزاتور كيف معناها كيما عندنا في الويندوز عندنا كل سيسيون انفيتي وعندنا سيسيون ادمينستراتور سامبل. دونك هذوما سي ملتي يوتيليزاتور plusieurs utilisateurs donc peuvent utiliser l'OS simultanément. d'accord. وفما حاجه اخرى اسمها الشيل. الشيل سي كوا سي انترفاس سي انترميديير بين احنا en tant que utilisateur وبين السيستم. لا où je tape les commandes نتاعي كيما مثلا في الويندوز كي نحلو السي ام دي تجينا الترمينال لكحه اللي يجينا نتاع الام اس دوس سي لا ميم شوز. دونك هنا شكون عندنا ترمينال اسمه شيل لا او اون تاب احنا الليني دو كوموند ونعملو اونتري. كاين ثم غلطه تقول لك ثم غلطه الكوموند ما يعرفهاش الفيشيه مش موجود ثم غلطه كيلكو بار باش نصلحوها. كان ما فماش غلطه يعطينا لو ريزولتا دو لا كوموند. هذايا الشيل سي انترفاس دو ديالوج. نرجعوا لي زيتيليزاتور كيما في الويندوز فما سامبل يوتيليزاتور لي يوزر سامبل وفما الادمينستراتور اللي هو عنده لي بريفيليج الكل ينجم يبدل كل شيء هو يعمل الكونفيغوراسيون نتاع السيستم اكسيتيرا. الادمينستراتور في لينكس اسمه روت R2OT. كي تراو كلمه روت R2OT معناها نقصدوا بها administrateur. c'est un utilisateur qui a tous les privilèges, donc tous les droits sur le système. وفما simple utilisateur اسمهم users. باش نفرق روحي انا باش نعرف انا السيسيون اللي حاللها مثلا عبد يبدا حال الترمينال حال الشيل قدامك ويقول لك انا هو اليوتيليزاتور اللي توا كونيكتي اسكو سامبل يوتيليزاتور والا ادمينستراتور. ان فيت نفرقوا بيناتهم بالبرومبت دو كوموند. بلي دقيقه بركه جوست نحل ماشين فيرتوال دقيقه بركه. فوالا طب انا هذه تسمى شيل حاله تيرمينال. هذه سي تيرمينال هاك حالها هو هذا ينجم يكون ابيض تو ديبون كل واحد ديستريبيسيون. المهم فما تيرمينال قدامي وهنا عندي هذه تسمى انفيت دو كوموند وهنا قاعد يستنى فيا انا لا او جو في تابي لي كوموند نتاعي. دونك هذه تسمى انفيت دو كوموند والا برومبت فيها ان كونتوني شمنا فيه روت ذاك ات يوبونتو بوان سلاش تي ام بي. بون هنا خاطر البرومبت فيها الاسم اليوتيليزاتور. كان البرومبت ما فيهش اسم اليوتيليزاتور باغ اكزومبل ما نعرفش روحي انا اسكو روت والا سامبل يوتيليزاتور. اللي فرق هو اخر كاركتير في الانفيت دو كوموند. كان تلقاو الدياس معناها راني انا روت. اي يوتيليزاتور اخر ماهوش روت باش تلقاو دولار في بلاصه الدياس باش تلقاو دولار. داكور. دونك ديما دياس معناها ادمينستراتور دولار c'est un simple utilisateur. آخر caractère في l'invite de commande. Donc هنا باش نحل أنا session utilisateur c'est la commande su s u ثم يقول سو ثم يقول سو مش مشكل. donc su وبعديك تحطوا اللوجين de l'utilisateur par exemple su دورساف تعملوا entrée يكتب لك كلمة باسورد ويستناك حتى تكتب الباسورد نتاعك. انتري اذا كان الباسورد صحيحه باش يحل لك اون سيسيون بالدولار خاطر انا دورساف سي سامبل يوتيليزاتور. باش نحل سيسيون روت نجي قبل السو ونزيد كوموند اخرى اسمها سودو اس يو دي او سودو سو. يعرف هو كي تبدا ثم كلمه سودو قبل السو راني باش نحل سيسيون اون طونك روت. كيف يستناك حتى تابي الباسورد ويحل لك سيسيون بالدياز على خاطرني انا روت. دونك هذا باش نحل سيسيون بالبريفيليج روت بالبريفيليج ادمينستراتور. كنت نجم ما نحلش سيسيون انا مي جوست نبدا في سيسيون تاع سامبل يوتيليزاتور اللي هو مثلا هوني بالدولار
جوست ان نحب نكزيكوتي اون كوموند بالبريفيليج روت هكا من غير ما نحل سيسيون كامله على خاطرها الكوموند هذيك. سا سخا نجي هذيا سي لا كوموند الاصليه سي نانو سلاش او تي سي سلاش اكس 11 سلاش اكس اور بوان كونف. نانو سي كوا؟ سي ان اديتور دو تكست كيما الوورد في الويندوز نحلو الوورد باش نكتبوا تكست. نانو سي ان اديتور. فما برشا دوتر اديتور، فماش كان نانو بركه، فما جي ديت، فما الفي اي، مي هذا سي اكزامبل. دونك نانو وهذا سي كوا؟ سي اسم فيشي اسمه xorg.conf. الشومان نتاعو ان ريبرتوار اسمه او تي سي، تحت منه ان ريبرتوار اسمه x11، وتحت الريبرتوار x11 فما لو فيشي xorg.conf. دونك الفيشي هذا باش نحلوه بالاديتور نانو. هو سي ان فيشي كي تراو كلمه هنا فما .conf وفما لو ريبرتوار او تي سي، هذا سي لومبلاسمون دي فيشي دو كونفيغوراسيون دو سيستيم اللي هما ما ينجم يبدلهم. اش معناها ما ينجم يبدلهم؟ معناها ما عنده دروا دو رايت، دروا ديكريتور على الفيشي كان الروت. دونك كي باش نعمل نانو هنا وباش نبدلك ماكش باش تبدل اون طونك سامبل اوتيليزاتور، لازمك تكزيكوتي الكوموند هذيا بالبريفيليج روت. نجم كيما هنا سودو سو وتحل السيسيون طونك روت وتكتب نانو سلاش او تي سي سلاش اكس 11 سلاش اكس اور بوان كونف، والا انت في السيسيون سامبل اوتيليزاتور تجي قبل النانو تكتب سودو. دونك اي كوموند موجوده في اللينكس كي نسبقوا قبلها كلمه سودو اس يو دي او، منها حتى من السو، حتى من الكوموند اللي باش نحل بها السيسيون، كي نسبق قبلها سودو راني انا باش جو في اكزيكوتي لا كوموند افيك بريفيليج administrateur يكزيكوتي لك الكوموند، يطلب من عندك الباسورد، il va faire l'exécution de la commande، كملها يرجع للبرومبت دولار، خاطر انا ما حليتش السيسيون بالروت، جوست جي اكزيكوتي لا كوموند نانو اكاهو. دونك هذا الفرق ما بين الروت نعم مادام بلي عايشة كيفاه نرجع من الادمينستراتور لليوتيليزاتور عادي؟ اكزيت اكزيت. باهي بالنسبه توا للسيستيم دو فيشي، كل او اس كل سيستيم ديكسبلويتاسيون في الدنيا عنده ان سيستيم دو فيشي، ان فايل سيستم ستركتور معينه، كيما مثلا في الويندوز مستنسين عندنا كسي تحت هذيك اورديناتور، وبعد نكليكيو عليها تحت منها فما الديسكتوب ويوزرز وبروجرام فايلز وفما دوكيومون فما اون ستركتور بيان ديفيني للي فيشي لي ريبرتوار. هنا كيف في اليونيكس فما اربوريسونس معروفه، معناها كلكو سوا ديستريبيوسيون اللي باش تستعملوها باش تلقاو ديما الاربوريسونس هذيا اللي هي عندنا سلاش اللي هي الغسيل، وردوا بالكم زدنا نعيطوا لها روت R2OT. ثم root directory le répertoire root répertoire racine de l'arborescence، وثم root administrateur معناها اللي هو l'utilisateur اللي عنده les privilèges الكل. معناها كلمة root تتسمى على اثنين، احنا والكونتكست كان في الutilisateur نقصدوا بها administrateur، كان نحكيو على الفايل سيستم رانا نحكيو على root directory répertoire racine. به كيما الاربر بالضبط، معناها عندنا غسين نتاعنا اللي هي هنا سلاش الروت، هذه سي لو شومان. عندكم تعرفوا الفرق ما بين شومان ابسولو وشومان ريلاتيف. يا باش نعطي انا شومان نتاع فيشي ابسولو، اش معناها نرجع للغسين نتاعي نتاع الفايل سيستم نبدا من الاول كيما هوني، هذا سي ان شومان ابسولو، بديت من سلاش من روت تحت منها او تي سي اكس 11 اكس اور بوان كونف. اذا كانوا ريلاتيف ما نرجعش للغسين نتاعي، مثلا اذا كاني انا في اللومبلاسمون انا حال الريبرتوار او تي سي تحت منه نجم ديريكتومون نقولوا نانو اكس 11 اكس اور بوان كونف. دونك هو شومان ريلاتيف بارابور للومبلاسمون تاعي انا في الاربوريسونس. داكور. دونك الغسين بعد عندنا برشا هنا دي ريبرتوار موجودين بري ديفيني، مش نتوما باش تعملوهم، هما ديجا موجودين، وكل واحد شنو يعني احنا تو غروسو مودو باش نحكيو عليهم من بعد وفور يا مزور واحنا قاعدين نقدموا وباش نخدموا لي تي بي تو تستنسوا بهم بشويه بشويه. باغ اكزومبل اللي باش نستعملوه برشا هي هذا سلاش هوم اللي بالاحمر، هوم باش معناها هوم دايركتوري كيما الدوكيومون في الويندوز، لا نحطوا احنا لي ريبرتوار نتاعنا لي فيشي نتاعنا. دونك كل utilisateur créé باش يكون عنده ان ريبرتوار باسمه تحت الهوم. مثلا انا درصاف عندي انا utilisateur باش يكون عندي ان ريبرتوار تحت الهوم، دونك سلاش هوم سلاش درصاف. عندنا علي utilisateur باش يكون عنده ان ريبرتوار سلاش هوم سلاش علي، غادي كيحط لي فيشي نتاعو لي ريبرتوار نتاعو. دونك هذايا نحطو فيه لي هوم دايركتوري دي utilisateur يوزر هوم دايركتوريز.
مثلا سلاش بين. سلاش بين هو جاي من كلمة بينير باينريز. لا وفما لي كوموند، خاطر لي كوموند اون فيت سي كوا سي دي بينير ا اكزيكوتي، تكتب كيما في كي تعملوا نتوما بروغرام سي وتعملوا الكومبيلاسيون وبعد تعملوا ليكزيكوسيون يولي عندكم اكزيكوتابل، سي لا ميم شوز. دونك لي كوموند نلقاوهم تحت، مش كان تحت سلاش بين بركا، راه فما زاد كيف تحت سلاش اس بين. سلاش تي ام بي مثلا تومبورير، لا او نحطوا لي فيشي تومبورير. اش معناها فيشي تومبورير؟ معناها هذايا لو ريبرتوار الناس الكل عندهم دوا ديكريتور اي دو ليكتور، الناس الكل عندهم الحق باش يكتبوا فيه يفسخوا منه يقراوا، خاطر لا او نحطوا لي فيشي تومبورير. مثلا الروت هذايا سلاش روت سي لو هوم دايركتوري نتاع الادمينستراتور. لي زوتيليزاتور العاديين الهوم دايركتوري نتاعهم تحت سلاش هوم، كما قلت قبيليكا سلاش هوم سلاش دورساف سلاش هوم سلاش علي اكسيتيرا. الروت الهوم دايركتوري نتاعو تحت سلاش روت، مش تحت سلاش هوم سلاش روت، سي سلاش روت. سلاش فار مثلا فاريبل فايلز هذوما دوك نقدموا ان شاء الله العام الجاي كنشنا مثلا لي فيشي لوغ الجورنو ولي جورنو تلقاوهم تحت الفار سلاش لوغ. لي ديفايس اللي كيما عندنا بور لي بينير عندنا بور لي ليبروري سلاش ليب لي ليبروري. الام ان تي بور لو مونتاج، دوك نقدموا نشوفوا لي مونتاج كيف المونتاج دي مونتاج دي بارتيسيون ديسك ولا نتاع فلاش يو اس بي ولا اللي هو تلقاهم تحت سلاش بين اكسيتيرا. دونك المهم بالنسبه لي انا بور لو مومون تعرفوا اللي عندنا الغاسين سلاش تحت منها دي ريبرتوار بري ديفيني موجودين، كل واحد يصلح الحاجه، كل واحد عنده لي دروا داكسي نتاعو، و فور يا مزور نقدموا تستنسوا بهم بشويه بشويه. باهي النوع دي فيشي كيفاش نجمو نسميو لي فيشي في لونيكس؟ En fait, لازم نردوا بالنا من حاجة. Linux fait la différence entre les majuscules et les minuscules. Il est sensible à la casse, autrement dit. معناها كان أنا مثلا عندي فيشي سميته TP majuscule، من بعد نحب نحله نسميهولو TP minuscule، يقول لي فيشي introuvable، ما عنديش فيشي اسمه TP minuscule. Donc il faut faire attention ما بين الماجسكول والمينيسكول. حاجة أخرى، احنا ان تيوري نجمو اسم الفيشي نحطو فيه نيمبورت كال كاركتير، حتى لي كاركتير سبيسيو كيما التيري 6 بوان دانتيروغاسيون ليتوال وكل. بقينا اون براتيك عرفت نقولوا حاجه مش مستحبه نبعدوا عليها، كيما انا باغ كونفونسيون ماذا بينا نبعدوا على لي كاركتير سبيسيو في اسم فيشي. كي نحطوهم مش غالطين ما نبعدوا عليهم. علاش؟ دوك نقدموا زاد كيف تفهموا علاش بالضبط. خاطر فما دي كاركتير كيما ليتوال ونتصاوب تعرفوها في الام اس 2 كيما ليتوال والبوان دانتيروغاسيون نستعمل ان طونكو جوكر. مثلا تبدا عندي شين دو نحب نقول له يفركس لي فيشي اللي ليكستونسيون تاعهم تي اكس تي مثلا، نقولوا دونك مش نقعد نسمي فيهم الكل. انا اذا عندي 100 فيشي ليكستونسيون تاعو بوان تي اكس تي مش نقعد نوصل في بالي. دونك جوست نقول له انا اسمه مثلا tp1.txt tp2.txt. دونك تكتب له tp1.étoile. دونك الايتوال هذيك سي جوكر يعوضها بالاكستنسيون من بعد، كيف البوان دانتيروغاسيون ينجم يعوضها بكاركتير. دونك هذوما سو سون دي كاركتير سبيسيو اللي الشال من بعد الشال وقت تكتب انت الكوموند ils seront interprétés en tant que caractère spécial. pour éviter احنا هالانتربريتاسيون هذه ونحبوا نستعملوهم في اسم فيشي نجيو قبلهم ونعملوا انتي سلاش. حتى من الاسباس راهو كي باش تسميو مثلا فيشي اسمه تي بي اسباس 1 كي تكتب له بعد انت تحبوا يحلك الفيشي فما كوموند اسمها كات سي ا تي بور افيشي تكتب كات تي بي اسباس 1 مش باش ياخذ لك تي بي 1 ان طونك اسم فيشي. لي بالنسبه ليه كانك عديت له دو فيشي، فيشي اسمه تي بي بعد عملت اسباس وعطيته اسم اخر نتاع فيشي اسمه 1. pour éviter نجيو نعملو نكتبو 4 tp anti slash espace 1 اي كاركتير سبيسيال y compris l'étoile point d'interrogation l'espace اللي هو باش تستعملو في اسم فيشي كي تجي بعد باش تعمل مانيبيولاسيون نتاع الفيشي باش تحلو باش تسكرو اللي هو في الليني دو كوموند تجي قبل الكاركتير سبيسيال وتعمل انتي سلاش على خاطر الانتي سلاش elle va inhiber l'interprétation نتاعك الكاركتير هذاك بار لو شي ياخذوا دونك كاركتير عادي مش كاركتير سبيسيال باش يستعملوه. داكور دونك اش قلت لكم تنجموا تستعملوها برك تردوا بالكم من بعد، مش مثلا تعمل لي اسباس ولا كاركتير سبيسيال تقول لي ها ما تحلش قال لي في شيء انتروفابل. الحل لازمك تلقاه انت تعمل انتي سلاش قبل كل كاركتير سبيسيال pour qu'il ne soit pas interprété en tant que caractère spécial par le chef.
دونك احنا باش قينا من الخماضه هذه الكل وقينا من المشاكل هذه الكل، نبعدوا على الكاركتير سبيسيال في الفيشي، في اسم الفيشي. كي تستسنوا او فور يا مزور وتستانسوا وقت سميوه اللي تحبوا. كيف نبعدوا على مثلا تيري 6 في اول اسم الفيشي، على خاطر مثلا مش سمي لي فيشي اسمه تيري 6 تي بي. انت بعد كي باش تعطيه كوموند مثلا 4 تيري 6 تي بي، بالنسبه ليه اي حاجه تبدا بالتيري 6 في الليني دو كوموند باش ياخذها اوبسيون، خاطر لي كوموند عندهم دي اوبسيون. دونك نقدموا نشوفوا الاوبسيونات كيفاش يتكتبوا. يبداو بالتيري 6 مثلا، فما اوبسيون اسمها ال مثلا موان ال بور لا كوموند ls موان ال. دونك بالنسبه لي تيري 6 سي اللي باش يجي من بعدها الشيل وقت اللي باش يعمل الانتربريتاسيون تاع الكوموند. بالنسبه لي قا تيري 6 اللي من بعدها سي اوبسيون تاع الكوموند ls اوتوماتيكمون. يبقى بالنسبه لي ما يلقاهاش، يقول لك غلطه. دونك باش تكتب له انت 4 موان تي بي باش بالنسبه لي 4 سي اون كوموند، بعد ثما اسباس ثما تيري 6 يقول لك فما اوبسيون، يجي يقراها لوبسيون يلقاها تي بي، ايش باش يرجع لك؟ يقول لك ما فماش اوبسيون تي بي بور لا كوموند 4، وانت تقصد بها تيري 6 تيري 6 تي بي اسم فيشي، هو مش باش ياخذها اسم فيشي. نجموا تكتبوها نتوما تجيو قبل التيري 6 تعملوا انتي سلاش باش ما ياخذهاش تيري 6 كاركتير سبيسيال، ياخذها كاركتير في اسم الفيشي. دونك هذوما لي بون براتيك اللي نستعملوهم باش نسميو لي فيشي لي ريبرتوار. اللي يحب يستعمل يدخل في لي كاركتير سبيسيو ولا يرد بالو ويعمل انتي سلاش قبلها. لي زينوت، لي زينوت نتصور شفتوهم في السيستم ديكسبلوطاسيون. كل فيشي في اليونيكس عنده اينود ولا سكون ابل نو d'aindex. Ce n'est qu'une structure de données فيها des métadonnées du fichier. métadonnées معناها données sur le fichier، les informations على الفيشي. كيما مثلا كل فيشي عنده الانود نتاعو unique نتاعو هو. دونك كيما مثلا parmi les informations اللي نلقاوهم التيب نتاع الفيشي، est-ce que c'est un fichier، est-ce que c'est un répertoire، est-ce que c'est un lien. تلقاو لي droits d'accès على الفيشي ولا الريبرتوار، تلقاو nombre de liens تنشوفوهم لي liens فيزيك، تلقاو لو اي دي والجي اي دي. كل utilisateur في السيستم ديكسبلوطاسيون عنده ان identifiant unique اسمه يو اي دي، user identifier، identifiant unique كيما بطاقة التعريف. وكل utilisateur في السيستم appartient automatiquement à un groupe primaire, à un et un seul groupe primaire et plusieurs groupes secondaires. Le groupe primaire هذاك عنده زاد كيف هو identifiant اسمه جي اي دي، جروب ايدنتيفاير. كل utilisateur في السيستم عنده identifiant unique يو اي دي، user identifier. وبوسكو كل utilisateur appartient obligatoirement à un groupe primaire، le groupe primaire زاد كيف عنده identifiant اسمه جي اي دي جروب ايدنتيفاير. Donc هذوما les informations نلقاوهم في الفيشي خاطر الفيشي il a été créé par un utilisateur. Donc يعطيك l'UID نتاع البروبريتير du fichier، celui qui a créé le fichier، والجي اي دي نتاعو اللي هو الجروب بريمير auquel appartient le propriétaire du fichier. نلقاو زادا كيف التايم نتاع الفيشي، نلقاو الادريس نتاع الفيشي، نلقاو الاكسس تايم الام تايم والسي تايم. الاكسس تايم سي date du dernier accès au fichier. Le modify time, c'est date de la dernière modification du contenu du fichier, اللي في وسط الفيشي، التكست اللي في وسط الفيشي. و changing time، الفرق بينها وبين الموديفاي، c'est date de la dernière modification des attributs du fichier. les attributs هو اللي كنت نحكي عليهم هنا، مثلا تجي الفيشي تبدل له الدروا داكسي نتاعو ولا تنجم تبدل له البروبريتير نتاعو. داكور دونك هذايا كي نبدلوا حاجه معناها ان دي اتريبيو دو فيشي نحكيو على تشينجينغ تايم. كي نبدلوا لو كونتوني ميم دو فيشي نحكيو على موديفاي تايم. دونك هذا الكونتوني نتاع لي زينود. نجيو كلمه ليان. تو واش معناها ليان؟ تو انا جي كريي ان فيشي باش نعمل عليه ليان، اش معناها؟ سيغا السيبل نتاع ليان. انا ديما نفسرها باغ انالوجي بالويندوز بالراكورسي. الراكورسي اش معناها؟ يبدا عندك انت ان ريبرتوار ان فيشي معناها فولومينو لداخل، ما تحبش تهز الكونتوني تعاود تعمل له كوبي مثلا على البيرو نتاعك ولا في اي امبلاسمون في الفايل سيستم نتاعك ويندوز، جوست تعمل راكورسي. اش معناها راكورسي؟ معناها انا جو بو اكسيدي لكل فيشي هذاك ولا الريبرتوار هذاك من ثنيه اخرى، من شومان داكسي اخر، ونجم حتى نعطيه اسم اخر. دونك بيرمي دو دوني بليزيور نون شومان داكسي ا ان ميم فيشي. هذا معناها اللين سي نفس كيما النوسيون دو راكورسي اللي نعرفوها في الويندوز. بقينا ثم نوعين في اللين.
ثم lien physique وثم lien symbolique. Le lien physique هو on va pointer le fichier cible le numéro du node en utilisant le même numéro du node. كيما نشوفوا هنا الشيما لوطاني باش نفهموا أكثر. عندنا fichier 1 هو الأصلاني هو السيبل. هذا الفيشي يعني هو عنده اي نود ونبوانتي عليها، وعندنا فيشي 2 هو اللين. الفيشي 2 نحبوه يبوانتي على الفيشي 1 مي سا اذا كانوا لين فيزيك مش باش يبوانتي على الفيشي، باش على النوم تاع الفيشي، باش يبوانتي على الاي نود دو فيشي. دونك هنا شفتوا الفلاش ماشيه للي نود. اوترومون دي كان نفسخوا احنا الفيشي 1، جربوا هذايا تنحيوه، حطوا حتى صوابعكم هكا فوق فيشي 1 كيفاش باش يولي لنا الشيما. اللي عندنا بلاصه فارغه فلاش وفيشي 2 فلاش فيغ اي نود. معناها حتى كي نفسخ انا الفيشي الاصلاني السيبل ديما يقعد اللين موجود على خاطر الاي نود مازالت موجوده. باغ كونطخ في اللين سامبوليك اون بوينت مش اون اوتيليزون لي نيميرو دي نود مي لو نون دو فيشي. كيما هنا عندنا فيشي 2 هو اللين، فيشي 1 هو الاصلاني هو الاوريجينال. دونك هنا اللي عنده الفيشي 1 لي نود نتاعو نبوانتي عليه على روحه. وهنا عندنا الفيشي 2 الفلاش ما عادش ماشي من الفيشي 2 فيغ لي نود، ماشي من الفيشي 2 فيغ لو نون دو فيشي فيغ فيشي 1. معناها حتى كان كيف هنا نحطوا صوابعنا على الفيشي 1 كأننا فسخنا او سوبريمي فيشي 1، يقعد اللين فيشي 2 كي بوينت فيغ فيد فيغ حاجه فيد. داكور. دونك هنا السوبريسيون تاع الفيشي سيبل باش تخلي عنا ان لين فيغ لو فيد. معناها تلقاوه انتوما كي تعملوا لافيشاج تلقاو اسم اللين مي باش تلقاو مكتوب بالاحمر، معناها il ne pointe vers rien. D'accord. Donc si le fichier pointé est supprimé, les liens symboliques pointeront vers un fichier inexistant. وهنا في الفيزيك un fichier peut donc avoir plusieurs noms et existera tant qu'il y a au moins un nom. معناها لي نود هذه باش تقعد موجوده طونك ثم ان فيشي مبوانتي عليه. يرجع كلامنا لهنا للإينود كي قلت نومبر دو ليان فيزيك، ما قلناش سامبوليك قلنا فيزيك، خاطر طونك ثم شكون مبوانتي ثم ان ليان راهو الإينود باش يقعد موجود. دونك ثم شكون هنا دونك الإينود باش يقعد موجود. هذاك علاش نحطو نومبر دو ليان فيزيك parmi les informations les attributs du fichier في الإينود. سامبوليك سي با الكا. باهي هاك شفتوا هنا لا كوموند كي بيرمي دافيشي باش نعرف انا مثلا عندي فيشي ولا نحب نعرف النيميرو دي نود نتاعو، سي لا كوموند ls لوبسيون موان اي. هانا بدينا نشوفوا في لي زوبسيون قلنا يبداو بالتيري 6 هكا تيري 6 اي. دونك ls سي اون كوموند موان اي بيرمي مع بعضها الكوموند مع لوبسيون موان اي بيرمي وتحطوا لها اسم فيشي بالطبيعه مثلا هنا اسمه فيشي سورس. دونك ls موان اي فيشي سورس يعطينا النيميرو دي نود اللي هو هذا. كيف كي نعملوا ls موان اي على الفيشي 2 يعطينا نفس النيميرو دي نود باسكو زوز مبوانتينا على نفس لي نود. باغ كونطخ ls موان اي فيشي 1 و ls موان اي فيشي 2 لهنا في الاكزامبل هذا ماهوش نفس النيميرو دي نود. شفتوا هنا سا ديفير. هذاك الفرق ما بين اللين فيزيك واللين سامبوليك. باهي حبيت هنا جوست غمارك نقولها. شفتوا التيلد هذايا التيلد سلاش دوك نقدموا زيدوا تفهموها. مي هنا التيلد نقصدوا بها لو هوم دايركتوري. معناها انا اذا كاني انا درصاف لي ليان يهموني انا هذايا التيلد نقصد بها الهوم دايركتوري نتاع لوتيليزاتور كورون. معناها التيلد الشيل باش يعوض هذه فان بارمي لي كاركتير سبيسيو اللي يستعملهم الشيل يعوضها التيلد بسلاش هوم سلاش درصاف. نرجعوا هنا للاربوريسونس اللي حكيت عليها سلاش هوم سلاش درصاف ويكمل يخلط عليها البقيه اللي هو fichier source. Donc هنا fichier source c'est un nom de fichier موجود تحت شكون؟ تحت التيلد. التيلد نقصدوا بها le home directory de l'utilisateur en cours اللي حالل السيسيون. باهي نجيو توا للي ديستريبيوسيون. لينكس فما بلوزيور ديستريبيوسيون دو لينكس وفما برشا منهم معروفين كيما الريد هات. انا حطيت المعروفين ان فات الفيدورا السوز. اللي باش نستعملوه احنا هو اليوبونتو. دو بريفيرونس نستعملوا الناس الكل مع بعضنا نفس الحاجه خاطر فما خاصه كي نقدموا او فوريا مزور فما مثلا اسامي دو فيشي دو كونفيغوراسيون ولا شومان نتاعهم كي ديفير من ديستريبيوسيون لديستريبيوسيون. دونك انا كي نعطي الكوريكسيون مش تقولي فاش تحكي ولا مش موجود الفيشي هذا ولا كذا، خاطر انا باش نخدم على اليوبونتو. اللي يعرف روحه ما عندوش مشكله ويجير سا نجم يستعمل اي ديستريبيوسيون يلقى فيها راحته. وديما نحكيو في لي ديستريبيوسيون الكل. بون انا محاله مش الكل ثم اللي خارج دو فيرسيون. معناها نقص انا كل ديستريبيوسيون
ينجم يخرج فيها نوعين، يخرج فيها فيرسيون ديسكتوب وفيرسيون سيرفر. اش معناها فيرسيون؟ معناها مثلا يوبونتو مخرج فيرسيون سيرفر وفيرسيون ديسكتوب. الديسكتوب هي سهله. اش معناها سهله؟ معناها فيها المود جرافيك كي من هكا. معناها اذا كان واحد ديبيوتون مازال كيبدا يخدم باللينكس، انا ننصحه باش يخدم بالفيرسيون ديسكتوب كيما هذيا. فما على الاقل فما الجرافيك يعني يعاونك شويه. شفتوا ذي سي جرافيك هاكا. فما هنا منو حليت هوني، حليت التيرمينال. دونك حليت التيرمينال هنا ولا عندي لي ليني دو كوموند نتاعي الشيل. هنا فما غلطه قال لي كوموند نوت فاوند اكسيتيرا. دونك هذايا الشيل احنا حليناه اون طونكو تيرمينال في وسط السيستم. كيما مثلا عندنا الويندوز هو الجرافيك، ونجيو في السي ام دي ونحلوا الام اس دوس تيرمينال في وسط المود جرافيك. هذايا الديسكتوب داكوغ. فما السيرفر الفيرسيون سيرفر اللي هي ما تشوف حتى شيء جرافيك، ابسولومون ريان من اللي تحل وانت في الليني دو كوموند. ماهيش معناها تيرمينال كي من هكا، من اللي تحل في السيستم نتاعك وانت اون مود كوموند. داكوغ. دونك لي ديستريبيوسيون فما اللي خارج كان سيرفر بركه، وفما اللي خارج ديسكتوب وسيرفر. داكوغ. هنا احنا جوست الجرافيك باش يعاونكم نتوما في حاجات مثلا باش تحط فلاش ديسك نتاعك ولا كذا. ما احنا تيبيات والكل باش نخدموهم en mode ligne de commande. B. هنا gestionnaire de paquets en fait c'est un logiciel qui permet de gérer les paquets, les packages. خاطر كل شيء à installer في Linux c'est sous forme de package. باش تنستالي لوجيسيال ولا حاجه سي سو فورم دو باكي، ولا حتى كوموند. ساعات ثما دي كوموند مش الكل موجودين بار ديفو، يقولك لازمك تنستاليها. مش لي كوموند اوزوال اللي باش نستعملهم احنا في السيمستر هذا. مثلا السيمستر الجاي ان شاء الله ثما دي كوموند لازم احنا ننستاليو الباكيج نتاعها، لو باكتاج نتاعها. دونك هنا كل ديستريبيوسيون شنو هو الباكي الجيستيونير دو باكي اللي تستعمل فيه. مثلا كي مثلا هوني الريد هات، الفيدورا، سانتوس والسوز يستعملوا الار بي ام ريد هات باكيج مانجر. الديبيان واليوبنتو يستعملوا ديبيان بوان دي. الاكستنسيون تاع لي باكيج تلقاهم بوان دي او بي، يعني الاكستنسيون تاع لي باكيج بوان ار بي ام. داكوغ. كيما في الويندوز هذا كيف عندنا لا بارتي اللي نزيدوا فيها لي لوجيسيال لا اون انستال جيستيونير دو لوجيسيال ولا نسيت بالضبط اسمها. ان توكا لا او اون انستال ان لوجيسيال اي اون سوبريم ولا نعملوا ميزا جور كيف. دونك هنا يتسمى في لينكس جيستيونير دو باكي. ننستاليو باكيج، نحيو باكيج ونعمل ميزا جور نتاع باكيج. داكوغ. فما دي كوموند هذا كيف ما مازلنا مش تو باش نشوفوه. دونك بالنسبه اللي باش نستعملوه في التي بي قلنا سي يوبونتو دو بريفيرونس اون فيرسيون ديسكتوب. تقول لي كيفاش باش ننستالي؟ فوزافي الدروا. ما نجمش نجي نحكم فيكم انا مثلا واحد عنده البي سي نتاعو نقول له اجي اعمل بارتيسيون بالسيف عليك، جو بو با الفير. هني فوزافي لو دروا فين ما تلقاو نتوما راحتكم. مثلا ثم يقول لي نحب ناخذ الماشين نتاعي، ناخذ ديسك دور نتاع الماشين نتاعي ونقسموا على اون دي بارتيسيون نحط فيها الويندوز وبارتيسيون نحط فيها لينكس. تقعد له على طول البارتيسيون اللي يخدم بها. ثم عبد اخر يقول لي لا ما نحبش نمس الديسك دور نتاع الماشين، نحب مثلا ثم اللي سي دي بوتابل اللي مازال يخدم بالسيديات. ثم مثلا كيما انا هوني جي انستالي ان لوجيسيال في ام وير ورك ستيشن. فما شكون هو فما غيرو برشا هذوما سو سون دي لوجيسيال كي بيرميت دو كريي دي ماشين فيرتوال. دونك اون كري اون ماشين. انا هنا عندي دو ماشين، عندي واحده سميتها لينكس 1 هكا تو اون بوز اون مود بوز، وعندي لينكس 2 اللي هي قاعده تخدم تو. دونك اون ماشين فيرتوال تبدا فارغه هو من الاول، يعطيك طرف رام طرف بروسيسور اكسيتيرا. وانتوما هنا فوز انستالي اليوبونتو نتاعكم في الماشين فيرتوال، ما تمسش وقتها الماشين نتاعك الاصلانيه. داكوغ. هنا فوزافي لو شوا باش تستعملوا الحاجه اللي تحبوا عليها. وبالله في الانستالاسيون عاونوا بعضكم شوي. اللي ما يعرفش خاطر انا عمري ما نعمل معنا اون سيونس دانستالاسيون. ديما لي زيتيديون بون ابار السيونس الاولانيه فما كعبيت يجيو خادم بيقبل والا حضر روحه انستالا وجميع عليه. مي ابارتيغ دو لا دوزيام سيونس الناس الكل تجي عندها ما عندهاش مشكله نتاع انستالاسيون تاع السيستيم ديكسبلوطاسيون. داكوغ. وما نجمش حتى انا باش نبعث ليان ثم جميع 64 بيت ثم جميع 32 بيت ثم. دونك سي افو دو فوار. نرجعوا توا للشابيتر نتاعنا. شفتوا هنا شفنا ان بتيت هيستوريك فرق بين يونيكس ولينكس، لي كاركتيرستيك، الشيل، الروت، الفايل سيستم ستركتور نتاعو، كيفاش سميو لي فيشي، لي زينود اش فيهم، لي ليان سيمبوليك فيزيك اي لي ديفيرون ديستريبيوسيون. وقلنا رانا احنا يوبونتو
دو بريفيرونس للي باش يبدا ديسكتوب. قلناش احنا كل حاجه باش نشوفوها هنا باش نرجعوا لها بالديتاي. ها باش نبداو ديجا بالشيء. الشيء اللي حكينا عليه دونك لهنا في الشابيتر 1 جوست قلنا c'est une interface de dialogue, c'est un environnement simple et puissant pour des traitements à haut niveau. Alors, je fais un détail. C'est quoi الشيء؟ كما قلنا c'est l'intermédiaire, c'est interpréteur de commande. علاش interpréteur de commande؟ خاطر كي نكتب له انا الكوموند كيما هوني il va l'interpréter. كاين مشكل شوف انا هنا بالنسبه لي فما مشكل قال لي commande not found. كان كتبت له حاجه صحيحه ls عطاني الريزولتا. il interprète الليني يشوف باهي. فما كيف كيما شفنا هنا في لي ديستريبيسيون تاع لينكس قلنا ثم اليوبونتو ديبيان كيف في الشات ثم الاس اش ثم الباش ثم الكي اس اش سي اس اش تي سي اس اش زد اس اش فما حتى انواع اخرين. والفرق اللي بيناتهم اللي باش نخدموه احنا توا مش باش يكون فرق كبير، مش باش يكون فرق كبير ياسر باللي كوموند اوزوال بازيك ماناش في فرق بديفيرونس. بون بوتيتر وقت اللي باش اون فا ديفينير مثلا لي فونكسيون كي نقدموا شويه اون ديفيني لي فونكسيون لي زالياس. ثم مثلا شال يقبل في السنتاكس نتاع الفونكسيون اسمها برك، ثم اللي يحب اسمها و اونتر بارونتيز لازم لي بارونتيز يكونوا موجودين بارونتيز اوفرونت اي فيرمونت. دونك ثم دي ديتاي اللي يفرقوا مي الخدمه واللوجيك والبرانسيب دو فونكسيونمون سي لو ميم. كيلكو ديتاي بري في حكايات اللي كي نقدموا تنفقوا بهم. داكوغ باهي. تقولي انت دماغك تحكي لنا على الشيل نستعمل في الشيل انتربريتور دو كوموند. اني هو منهم الشيل انا هذا اس اش باش اللي نستعمل فيه انا اللي تستعمل فيه انت يتسمى شيل دو كونيكسيون. اش معناها شيل دو كونيكسيون؟ معناها لو شيل لونسي او ديماراج. وقت اللي انا حليت السيسيون تاعي حليت التيرمينال شيل اللي باش نخدم بيه الشيل هذاك اسمه شيل دو كونيكسيون. معناها انا ما عنديش فكره عليه، il a été imposé عليه من شكون؟ من روت. مانيش ندخل برشا في لي ديتاي دو كرياسيون دوتيليزاتور خاطر ماهوش لوبجيكتيف تاع السمستر هذا. السمستر الجاي ان شاء الله ار تي 3 وقت الكرياسيون دوتيليزاتور اون بو ديفينير برشا حاجات منهم الشيل اللي باش يستعملوا لوتيليزاتور هذاك. سي سبيسيفيي بار لادمينستراتور lors de la création de l'utilisateur. D'accord. تقول لي انا مثلا ما نحبش نستعمله شو هو مثلا حط لي سلاش بين سلاش اس اش انا نحب نستعمل سلاش بين سلاش باش. تو سامبلومون بعد ما تعمل اللوجين ما تحل السيسيون تاعك تكتب une commande par une commande utilisateur tu lances un autre shell. مثلا تجي هنا في الشيل تو سامبلومون تكتب باش اسم باساميهم معناها ماهيش كوموند نوع اخر باسم الشيل اللي حاجتك بيه باش مثلا. هنا حلينا دونك بون هي بارامون سي باش خاطر انا هو باش وانا عاودت حليت باش دونك ما ظهرتش الديفيرونس. دونك اس اش هاكا هنا برومبت اخرى شفتوها مازلت انا دياس خاطرني روت حاله سيسيون طونك روت مي وليت في الشيل اخر ما عادش نستعمل في سلاش بين سلاش باش نستعمل في الشيل سلاش بين سلاش اس اش. دونك نكتب اون كوموند مثلا ls عطاني الريزولتا بور كيتي اكزيت. هاني رجعت البرومبت الاخر. دونك انا كنت في الشيل سلاش بين سلاش باش سي لو شيل بارون. كي كتبت كلمة اس حليت ان شيل فيس ان سو شيل ان سو شيل تحت الباش. كنا في الباش شيل بارون حلينا بالاس بالكوموند اس ان شيل فيس ان سو شيل اس. داكوغ. دونك هنا كي نحبوا نبدلوا الشيل اللي احنا فيه الشيل دو كونيكسيون اللي هو الباش الاصلاني تنجموا تلقاوه فين؟ تلقاوه في فيشي اسمه cat. عندنا cat c'est commande CAT, c'est la commande qui permet d'afficher le contenu d'un fichier. Juste afficher, ماهيش éditeur مش باش تبدلوا le contenu, juste باش تافيشي. فما un fichier تحت /etc /passwd. Donc slash c'est root directory, etc que le répertoire parmi les répertoires اللي موجودين في l'arborescence فيه les fichiers de configuration. Un fichier اسمه passwd. هذا c'est directory, هذا c'est un fichier. entrée فيها الفيشي هذا فيها الكونتونو هذا الكل فيه دي ليني كل ليني correspond à un utilisateur في السيستم. ثم دي زيتيليزاتور مش نتوما عملتوا الكرياسيون تاعهم موجودين باغ ديفو وقت تعمل الانستالاسيون تاع لينكس باش تلقاهم. اش يهمنا فيهم؟ اللي يهمنا هو لوتيليزاتور كنا كريي نو ميم كيما مثلا هذا انا جي كريي دو دي او هذا الاخراني بالكل ياش. دونك نجيو لدرسها باغ اكزومبل اش فيها الليني؟ فيها des informations à l'utilisateur d'Ursaf.
c'est 7 champs. كل ligne فيها 7 champs séparés par 2 points. شفتوا les 2 points. Le champ l'ouleni, c'est اسمي, c'est le login de l'utilisateur. 2 points X, c'est le mot de passe. T'as d'autres détails à X, mais je ne le c'est pas l'objectif. C'est le mot de passe. 2 points 1000, c'est l'UID. تذكروا l'UID اللي حكيت عليها l'user identifier. 2 points 1000. C'est le GID, c'est l'identifiant de mon groupe primaire. 2 points. درصاف هذه virgule خاطر ما كملتش عبيت انا normalement فما valeur ما بين les virgules. هنا تحطوا commentaire. مثلا الاسم كامل باللقب نتاعو، الادريس نتاع الخدمه، الادريس نتاع الدار دوميسيل، نمرو الخدمه، نمرو الدار، دي انفورماسيون هنا في الكومونتير، شنو هي الخدمه، ايتوديون اكسيتيرا. 2 بوين الشون اللي من بعد سلاش هوم سلاش درسا باش نذكركم هنا بالهوم دايركتوري دو لوتيليزاتور تحت سلاش هوم، هاكا باسمي تحت سلاش هوم، سي مون هوم دايركتوري نحط فيه مي فيشي مي ريبرتوار. 2 بوين اخر واحد هو سي مون شيل دو كونيكسيون. علاش قلت لكم انا في الباش خاطر ما بدلتش البرومبت، ها هيك في الباش سلاش بين سلاش باش تذكروه البين الريبرتوار اللي قلت بري ديفيني في لي بينير. ها بارمي لي بينير سي لو شيل باش. دونك هذوما سي لو لي 7 شون اللي حكيت عليهم. دونك درساف سي لو بروميير شون، الاكس سي لو دوزيام شون، الميل 3، الميل جي اي دي 4، درساف باللي كومونتير 5، هوم درساف سي 6 اي بين باش سي 7. قياس هذا الكل في كل لين تكنثبتوا تلقاو هكاكا. كل utilisateur il est décrit في الفيشي /etc/passwd par une ligne. كل ligne فيها 7 champs séparés par 2 points et les champs هانا شفناهم شنو هم. اللي انا علاش حليت معناها اذا كان ما تعرفش روحك شنو هو الشيء اللي تستعمل فيه تنجم تفيشي جوست تفيشي بالكات سلاش بين سلاش باش هو اخر شون. داكوغ. نعم مدام شنو الفرق في الغول ما بينات شيل الفيس وشيل بير؟ هاو باش يجي يعني بالعاني قلت في بير وفيس باش من بعد نفهموا لا ديفيرونس. داكوغ باهي كلير. هنا باش ننظف ليكرون تاعي كيما سي لاس في الام اس دوس. فوالا هذا ونجمو نطلعوه راهو لو شيل دو كونيكسيون اوترومون اونطون كي نقدمو من غير ما تحلوا الفيشي هذا تو نزيدو نشوفو بشويه بشويه. باهي فوالا دونك لي شيل اللي موجودين في السيستم تنجمو تلقاوهم تحت فيشي /etc/shells و بور كيتي اكزيت كيما انا عملت قبيليكا. كنت في الباش دخلت الاس اش بور كيتي اس اش عملت اكزيت رجعت للباش نشوفو الفيشي etc shells هذايا كات etc shells موجود الفيشي هذايا عندنا في السيستم البين اس اش والداش والباش والاير باش. هذوما لي 4 شيل اللي موجودين. باهي نتعديو توا للي فاريابل دو شيل والا نسميوهم فاريابل دونفيرونمون. فاريابل دو شيل والا فاريابل دونفيرونمون كيما في الويندوز. كيف حتى في الويندوز ثم لي فاريابل دونفيرونمون ماهيش حاجه جديده علينا. ان فيت وقت اللي باش نعملوا ليكزيكيوسيون تاع نيمبورت كيل كوموند كيما قبل عملت ls انتري ثم حاجات قاعده تصير احنا ماناش فايقين بهم. لو شيل il va interpréter la commande. Si tout va bien, elle va être exécutée. Quand on dit exécuter, معناها ثم un processus, ثم un process باش يتخلق. كيفاش يمشي هو لو اس سي؟ سي غراس ا دي بروسيسوس. واحد اون اغي، الاخر اون ايكوت، الاخر اون مود سليب، الاخر اون مود رانينغ اكسيتيرا. دونك قريتوه في السيستم ديكسبلويتاسيون. دونك ثم ان او اس كي كريي. فما حاجات اخرين نحكيو عليهم من بعد. مي توا بور لو مومون ثم ان او اس كي كريي. سامحوني ان بروسيسوس كي كريي وفما البروسيسوس هذا ما نجمش يخدم وحده. ما نجمش يخدم وحده انديبوندامون من سكون ابل دي فاريابل دونفيرونمون. كل سيستم ديكسبلويتاسيون حتى من الويندوز ماهيش حاجه جديده على اللينكس ثم دي فاريابل دونفيرونمون اللي تستعملهم اي بروسيسوس اي كوموند لور دو ليكزيكيوسيون. باش نفهموا اكثر ناخذوا اكزامبل. وقت اللي انا جو تاب كلمه ls هوني والا الكات نتاع قبيليك منين يعقل هو مين يعرفها ls؟ انا ما كتبتهاش باش هذا سي ان شومان ريلاتيف. ls سي ان بينير وقلنا لي كوموند سو سون دي بينير دي سكريبت. ls ما كتبتهاش الشومان نتاعها كامل انا سلاش بين سلاش ls ما كتبتهاش كامله باش يعرفها هو وين. مي افيك سا اعرفها وعطاني الريزولتا هاك شفتو. ان فيت على خاطر كل كوموند وقت اللي تجي باش تعمل ليكزيكيوسيون
اول حاجه تصير هو يمشي يفركسها في فاريابل دونفيرونمون اسمها باث. path هي هذه. Ce sont des chemins séparés par deux points. User slash local slash sb slash user slash local slash bin slash user slash bin etc. حتى نخلطوا الآخر chemin slash user slash local slash games. Ce sont des chemins séparés par deux points. كما شفنا في ETC BW les champs sont séparés par deux points. إيش يعمل هو الشيل؟ فما ls يمشي يفركسها في الباث. في اللي شومان هذوما الكل يفركسها تحت اليوزر لوكال اس بي مش موجود، يمشي من بعد يوزر لوكال بي مش موجودة، يوزر اس بي مش موجودة، يوزر بي مش موجودة، اس بي مش موجودة، بي سي بيان. دونك يبدا يفركس بالريبرتوار وين ما يلقاها يعرف الشومان نتاعها elle sera exécutée. كان انا مثلا عملت فيشي وخرجت الاكزيكوتابل نتاعو مثلا سميته تي بي، باش يعمل هو ونكتب له تي بي على اساس نستنى فيه باش يعمل لي ليكزيكوسيون، نعمل انتري باش يقول لي كوموند انتروفابل، خاطر بالنسبه لي تي بي مشي يفركسها في لي شومان هذوما الكل وما لقاهاش. داكور دونك عندنا برشا حلول هنا، يا نهزو التي بي ونعملوا له ليكزيكوتابل نتاعنا نعمل له كوبي تحت واحد من لي ريبرتوار لهنا باش كيفركس عليه يلقاه، يا اما نزيد الشومان وين موجوده التي بي مثلا تحت الهوم دايركتوري نتاعي نزيد لهنا للباس نعمل دو بوين ونزيد نحط سلاش هوم سلاش دورساف باش هو يمشي يفركس التي بي غاديكا ويلقاه، يا اما نجموا نعملوا ليكزيكوسيون بدوتر مانيير دوك نقدموا نشوفوهم. دونك المهم بالنسبه لينا لومبلاسمون تاع لي كوموند موجودين تحت كوموند اسمها باث بي ا تي اش. هذه الايكو انا استعملتها، ايكو سي اون كوموند تعمل لك لافيشاج كيما هو مثلا ايكو بونجور باش ترجع لي بونجور كيما البرينتيف في السي فوالا جوست افيشاج. معناها هنا كي نقول له انا نحب هذه سي اون شين دو كاركتير، كي نحب انا نافيشي لو كونتوني دون فاريابل نزيد قبل اسم الفاريابل دولار كيما هنا عملت ايكو دولار باث. معناها كي نقول له دولار قبل اسم فاريابل دونك يعرف اللي هو باش نافيشي لو كونتوني اللي في وسطك الفاريابل هذيك اللي هي لي شومان سيباري بار دو بوين. كان ننساها ساعات ننسى سبحان الله نعمل له ايكو ديريكتومون اسم الفاريابل من غير دولار باش يصير باش يافيشي لي باث. شفتوها باث بالنسبه لي ماهوش كونتوني مش اسم فاريابل باش يافيشي لك الكونتوني نتاعها، سي اون شين دو كاركتير فيها كاركتير بي بعده ا بعده تي بعده اش. دونك ديما ردوا بالنا الايكو اذا كنت تحب تافيشي شين تحط الشين كيما هي، إذا كنت حاب تافيشي لو كونتوني نتاع فاريابل تجي قبل اسم الفاريابل وتكتب دولار. داكوغ لي فاريابل بونجور ما افيشيش الجيمي. شنيا شبيكي عملت له ايكو بونجور ما افيشيش الجيمي، ما يافيشيهمش هذوكم ماهمش افيشي. اذا كنت حاب تافيشيهم او نشوفوا كيفاش، خاطر بالنسبه لي لي دوبل كود مازلنا باش نقدموا، راه ما نحبش برشا حاجات نكثر عليكم من اول مره. لي دوبل كود سو سون دي كاركتير سبيسيو هذوكم بالنسبه لي. داكوغ اذا كان تحبوا يافيشيهم باش نزيدوا الانتي سلاش، اذا كان تحبوا يخدموا طونكو شين في تبع الشين سسخا الدوبل كود قبلهم انتي سلاش. داكوغ عندكم الدوبل كود والسامبل كود وكالكود اللي في التوش سيت هذوما كل بزنا باش نقدموا ونشوفوهم اساسا كوا. داكوغ واضح. في الباث مادام باغ ديفو عنده لي كوموند موجودين في الشومان هذاك دونك اي هو حاطط لي شومان تاع لي كوموند اونيكس دو تيل مانيير اي كوموند باش تكتبها باش يعرفها وي. داكوغ لي شومان اللي يهموه هو طونك او اس. انت بعد مش توا هذايا سي ار تي 3 كي باش نعملوا سكريبت نتاعنا احنا فهمت، يا ما تزيد الشومان وين موجود السكريبت نتاعك، يا ما السكريبت نتاعك تكوبي في واحده من البلايص هذوما، يا اما ثم حلول اخرى لا تكوبي ولا تعمل حتى شيء. تجي هنا تعمل هكا بوان سلاش وتكتب اسمه تي بي وتعمل انتري. معناها تقصد تقول له انت راهو سي اون كوموند كي اكزيست دون لو ريبرتوار كورون، خاطر بوان نقصدوا بها ريبرتوار كورون. واضحه. داكوغ دونك لي شومان هذوما سي بار ديفو من غير ما نديكيهم لي شومان في لي كوموند المعروفين نتاعو ما تحطش الشومان هو وحده. انا ما قبيلكش ريتوني نكتب في شومان من قبيله نكتب في الكوموند طول ايكو ال اس ايش استعملت اخر انا الكات الكل استعمل فيهم طول، مانيش نحط في حتى شومان هو وحده
ما يكزيكوتي الا ما يفيريفي الكوموند فين موجوده سي بون تعدى. هو باغ ديفو ديجا الباث هذا الكونتوني لامم فيها وين تنجم تلقى لي بينير الكل. هاك شفت انت اس بين كلهم دي بينير داكوغ، لاممهم الكل حطيتهم في الباث. انا نحكي على نهار اخر كي نتوما تعملوا السكريبت نتاعكم اللي هو مازال مش توا ار تي 3 كيفاش تكزيكوتي وقتها. فما برشا بليزيور سوليسيون بوسيبل. توا لو بروبليم نو سو بوز با. وهذه علاش عطيتها انا ليكزامبل نتاع الباث، خاطر الباث نستعملوها ديما، مش احنا نستعملوها، لويس يستعملها ديما. كي تكتب انت كوموند هو اوتوماتيكمون يمشي يفركسها في الباث داكوغ. ثم حاجه اخرى، ثم ساعه قبل ثم لا كوموند ان ان في، شفتوش كتبت انا سلاش حطيت شومان كامل؟ لا، حطيت اسم الكوموند ديريكتومون. اش تعمل هذه الان؟ الافيش لي فاريابل دونفيرونمون الكل، منهم الباث معناها اي كومبري. هذوما الكل سي سون دي فاريابل دونفيرونمون، شفتهم الكل يتكتبوا بالماجيسكول. هاي الباث، هاي الباث وحده منهم. لي فاريابل دونفيرونمون يتكتبوا بالماجيسكول، شفتوهم؟ مش معناها مينيسكول غلط، مي باغ كونفونسيون. كيما مثلا في الجافا لي ميثود يقول لك الميثود تبدا بماجيسكول او اللتر فيها بالماجيسكول، مش معناها كي تكتبها بالمينيسكول غلط، مي باغ كونفونسيون لي فاريابل دونفيرونمون ماجيسكول. هاي فاريابل اخرى الهوم معناها سي لو هوم دايركتوري اللي انت تخدم فيه. انا بيسكو انا روت، دونك سلاش روت، قلنا الهوم دايركتوري بتاع الروت هو سلاش روت قبيله. البي دبليو دي مثلا يكو بي دبليو دي سلاش تي ام بي. انا قاعده نخدم تحت سلاش تي ام بي، هاو ديجا مكتوبه هي في البرومبت مكتوبه سلاش تي ام بي. بي سي برينت دبليو working دي دايركتوري. برينت working دايركتوري معناها الافيش لو ريبرتوار دو ترافاي، لو ريبرتوار اللي انا فيه توا اكتويلمون داكوغ. معناها انا كان نبدل نمشي تحت قبل ما نمشي الساعه ايكو دولار هوم، سي مون هوم دايركتوري اللي هو سلاش روت. لازمنا نفرقوا الهوم دايركتوري حاجه والوركينج دايركتوري حاجه اخرى. الهوم سي مون هوم دايركتوري، سي الريبرتوار نتاعي اللي هو كانك روت سلاش روت، كانك مكشروط باش يكون سلاش هوم سلاش اسمك. هذاك مش باش يتبدل، معناها انت واليوتيليزاتور باش تلقى الهوم دايركتوري نتاعو. باغ كونت في السيسيون هذيك موش باش يتبدل. باغ كونت الوركينج دايركتوري باش يتبدل، خاطر انا توا نخدم في سلاش تي ام بي نجم نبدل لومبلاسمون نتاعي بالسي دي تشينج دايركتوري. نمشي مثلا تحت الهوم، تحت الروت، لا نمشيو تحت او تي سي ساعه قبل سلاش او تي سي مثلا. راني بدلت لومبلاسمون. انا تو كان نعمل ايكو دولار بي دبليو دي ما عادش تي ام بي، انا كنت فيها تي ام بي، لو ريبرتوار كورون تاعي سي او تي سي تو. باغ كونتر كان نعمل ايكو دولار هوم نلقاو ما تبدلتش، انا مازلت نفس اليوتيليزاتور، انا روت سلاش روت داكوغ. دونك هذاك الفرق ما بين الهوم دايركتوري دولار الهوم الفاريابل دونفيرونمون هوم اي فاريابل دونفيرونمون بي دبليو دي داكوغ. كان نبدل مثلا نعمل سي دي نحب نمشي للهوم دايركتوري نتاعي روت، انا وين تو في الهوم دايركتوري سلاش روت. شفتوها التيلد نتاع قبيله؟ قلت لكم راهو التيلد هي سي لو هوم دايركتوري، هذيك هي التيلد. دونك احنا توا تحت سلاش روت. دونك توا كان نعمل ايكو دولار بي دبليو دي شنو باش نلقاه قبل الساعه؟ كي باش نعمل ايكو دولار هوم شنو باش نلقاه؟ واحد يجاوبني ترى. سلاش روت. فوالا، بدلت شي انا ان طونك اوتيليزاتور مازلت روت، دونك الهوم نتاعي. والبي دبليو دي هاي بي دبليو دي فين قاعده نخدم انا تو؟ فين الريبرتوار؟ working directory. اي الوركينج دايركتوري تاعي هو فين مشيت اخر مره؟ يعني اخر سي دي وين مشيت به؟ سلاش روت. سلاش روت. حبيت نوريكم. هاو شوف انا خاطر نقول غومارك سي باغ اكسبيريونس. خاطر انا مثلا كي نبدا نقري ونبدا في التي بي يقولوا لي هي بيدها جاتنا عملنا ايكو دولار هوم جاتني سلاش هوم سلاش علي، وعملت ايكو دولار بي دبليو دي جاتني سلاش هوم سلاش علي، كيما هوني جاتني سلاش روت سلاش روت. يقول له خاطر انت ساكوانسيد صدفت انه قاعد تخدم في الهوم دايركتوري نتاعك، دونك هذاك علاش يعطيك نفس الريزولتا. بدل امشي اعمل سي دي امشي لبلاصه اخرى، طول بي دبليو دي تتبدل داكوغ.
هذه شنو هي الغومارك علاش انا بالعاني انا كنت باش نمشي من الاول للسلاش روت بدلت مشيت للاو تي سي باش وريتكم راهو البي دبليو دي سي او تي سي الهوم سي روت توا بدلت مشيت عملت سي دي للروت معناها الوركينغ دايركتوري نتاعي سي روت صدفت اني انا نخدم بي دبليو دي نتاعي هو بيدو سمو هوم دايركتوري معناها كي تجيكم كيف امشيو بدلوا لومبلاسمون وتتبدل لكم بي دبليو دي كان خرجت مثلا مشيت حليت سيسيون ان طونك يوتيليزاتور اسمه علي كان نعمل ايكو دو لا هوم شنو باش يجيني عملت سو علي اس او علي وعملت المود باس نتاع علي حليت سيسيون طونك علي ما عادش ان طونك روت كي نعمل ايكو دو لا هوم باش يجي سلاش علي لا سلاش حاجه قبل علي سلاش روت سلاش علي فوالا سلاش هوم سلاش علي قلت سلاش روت هذاك الهوم دايركتوري دو ريبرتوار دو لادمينستراتور دو روت واي utilisateur اخر سي سلاش هوم سلاش اسم الutilisateur دونك اذا كانوا علي سلاش هوم سلاش علي داكور دونك هذاك il faut faire la différence ما بين الزوز فما كوموند اخرى من غير ايكو من غير فاريابل دانفيرومون فما كوموند بي دبليو دي هكا كلها مينيسكول تعطيك انت وين قاعد تخدم زاد معناها كي عابد يجي يقول لك انت وين قاعد تخدم شنو هو الوركينغ دايركتوري نتاعك يا ما تستعمل لا كوموند بي دبليو دي يا ما تعمل ايكو دولار بي دبليو دي نرجعوا للشيل دو كونيكسيون تتذكروا الشيل دو كونيكسيون اللي وقتها حليت الفيشي او تي سي باس دبليو دي وقلت راهو سي لو 7 شون هذا ابروبو باللي كي تكتبوا دي كوموند تنجموا ترجعوا للهيستوريك نتاع لي كوموند باللي فلاش شفتوا الفلاش الفوقاني الفوق واللوطه الاب والداون نتاع الكلافيي نتاعكم الفوق يرجعكم للي كوموند القدم انا هكا مش قاعده نكتب قاعده نرجع للهيستوريك وهكا يهبط داكوغ فين حليت فيشي او تي سي فوالا السيتيام شون اللي قلت انا درساف تستعمل في بين سلاش باش سي مون شيل دو كونيكسيون قلت يا اما تحلوا الفيشي هذايا تفيشي وتشوفوا شنو هو الشيل نتاعكم دو كونيكسيون يا اما ثم اون فاريابل دانفيرومون اسمها شيل هايك سلاش بين سلاش باش فما برشا دي كومون فما برشا دي فاريابل دانفيرومون عطيتكم كيلكو زيكزامبل انا كيما الشيل كيما الهوم كيما البي دبليو دي كيما الباث فما دوطخ زيكزامبل كيما بي اس 1 بي اس 2 خليهم هذوما في التي بي باث مان باث كيف كيما الباث هذا سي ريبرتوار دو ريشيرش دي زيكزيكوتابل المان باث سي ريبرتوار دو ريشيرش دي فيشي مان المان هو الهيلب انا كي نتوما كوموند ما تعرفوهاش دوغينافون تتعلموا تستعملوا شويه مان ولا هيلب زوز مان باغ اكزومبل سورت هذا سي اون كوموند كي في لو تري هاك يعطيك انفورماسيون عليها الكل تعمل سورت لاينز اوف تكست فايلز يعطيك شنو هما لي زوبسيون نتاعها شنو تاخذ كوم ارغومون ان اونطري اكسيتيرا داكوغ دونك تهبطوا اللوطه بالفلاش تكملوا تقراو شنو تعمل لك الكوموند هذيك ولي زوبسيون نتاعها الكل بور كيتي تنزلوا على الكو فوالا ترجعوا كيما كنتوا به الشيل اديتور مثلا ليديتور باغ ديفو كيما عندنا الوورد يقول لك تختار شنو ليديتور باغ ديفو نتاعك وورد ولا البلوك نوت دونك اديتور سي ليديتور باغ ديفو بي دبليو دي شفناها الشيل شفناها اي اف اس شنو فيه اي اف اس سي انتر فيل سيبريتور ان شاء الله العام الجاي كان عشنا وحينا وقعدنا من اهل الخير به نرجع لي كوموند هذوما تو الان استعملتها سي بور افيشي لي فاريابل دانفيرومون le 7 c'est pour afficher les variables d'environnement définies par le shell avec leurs valeurs وزيد عليهم variables et fonctions définies par l'utilisateur خاطر بخلاف les variables d'environnement اللي موجودين par défaut كما كنت شوفوا فيهم نجموا احنا en tant qu'utilisateur on peut définir nos propres variables on peut définir nos propres fonctions زاد كيف كي نحبوا نافيشيو juste les variables d'environnement par défaut اللي موجودين في السيستم EMV كان نحبوا نافيشيو الكل لي فاريابل بريديفيني نتاعنا احنا اي سامحوني بريديفيني نتاع السيستم اي لي فاريابل نتاعنا ce sera la commande set pour effacer une variable ce sera un set pour définir une variable c'est variable égale à valeur pour afficher une variable c'est écho $variable déjà هذه جربناها مع الباث مع الشيل مع الكل نجيو لكلمه الاكسبورت او اكسبورتي اون فاريابل دانفيرومون وشيل فيس اللي يخبص اني مسيو قال لي شنو الفرق en fait انا كنت نخدم في الشيل باش j'ai défini une variable var égale à 6 نعمل écho $var يفيشي لي 6 خرجت انا من الباش كتبت اساش كيما قبيليكا بالضبط دونك دخلت في سو شيل في شيل فيس
كتبت ايكو دولار فار. النيه نتاعي اني باش يفيشي لي 6، مش باش يفيشي لي 6 ان فيت، باش يعطيني ليني فيد. خاطر بالنسبه لي فاريابل كي ايتي ديفيني ديكلاري في شيل بير ما نجمش يشوفها في الشيل فيس ديريكتومون هكاك من غير ما نعمل حتى شيء. معناها كل شيل ولي فاريابل نتاعو. تحب انت تو فو ايتوندر، تحب تشوف الفاريابل نتاع الشيل بير في وسط الشيل في ابارتير من الشيل فيس، تو بو اكسبورتي لا فاريابل. اش معناها؟ تجي وقت الديفينيسيون تاع الفاريابل نتاعك في الشيل بير وانا في الباش نعمل var égale 6 entrée export var، والا نجم نعملهم فرد ليني export var égale 6 معناها منه تو انيسياليز ومنه تعمل الاكسبورتاسيون. تنجم زادا كيف كيف تكتب var égale 6 déclare moi x var. دونك عندنا 3 manières pour exporter une variable. نمشي تو ندخل الاس اش نحل سو شيل، نعاود نكتب ايكو دولار فار. المره هذه باش نشوفها 6. علاش؟ على خاطر الوقت اللي جا ديفيني الفار في الشيل بير عملت ليكسبورتاسيون تاع الفاريابل نتاعي شفتهم في الشيل فيس. داكوغ؟ دونك هذيا ليكسبورت. هذه باش تجربوه في التي بي عندكم اكزرسيس. انا توا شفتوا اللي قلته اورالمون، نتوما باش تجربوه من بعد. نجيو توا بعد لي فاريابل دونفيرونمون. شفنا الشيل دو كونيكسيون كي نحبوا احنا نبدلوا الشيل نتاعنا. شنو يصلحوا لي فاريابل دونفيرونمون، شنو هما لي كوموند اللي تابعينهم هذوما. quelques exemples من les variables les plus usuelles, les plus utilisées donc في les variables d'environnement. au fur et à mesure نقدموا راه كل مره تنفيقوا بدي variables d'environnement اخرين نستعملوهم. نجيو للليني دو كوموند. اش فيها الليني دو كوموند؟ فيها حاجه اوبليغاتوار وثلاثه حاجات اوبسيونيل. الاوبليغاتوار هي لا كوموند اون الميم. ما نجمش تكون عندي ان ليني دو كوموند وانا مانيش كاتبه كوموند كيما قبيليك. انا اضغط الايماج قاعده نعمل قاعده نكتب في ال اس اونتري. ال اس سي لا كوموند. نجيو للاوبسيونيل. تو عندنا لي زوبسيون. كل كوموند قلنا عندها برشا دي زوبسيون كيما قبيليك كملت المان سورت. شفتوا قداش عندها من اوبسيون. كيما ال اس موا اي. ال اس سي لا كوموند موا اي سي لوبسيون تاعها. ثم ls موا ال. نشوفوا اكزامبل مثلا ls موا ال. ترى ls وحدها اش باش يعمل؟ بون خاطرو فيد هذايا. نمشي للفيشي فيه ما عندي حتى شيء تحت الهوم دايركتوري نتاعي فارغ. ما جي با كريي دو فيشي ولا دو ريبرتوار. نمشيو تحت ال ETC نعبي فيه حاجات. ls شوف قداش فيه من حاجه. باهي هذايا ls elle permet وحدها elle permet de lister le contenu d'un répertoire. تقول لك تحت منه هال ETC هذا باسكو انا ما حطيت حتى شيء كتبت ls هكا. elle va lister le contenu du répertoire courant le working directory نتاعي انا وين موجوده تحت ETC. دونك ls باش تعطيني le contenu تاع ETC. كنت نجم نعمل نزيد ان argument نعمل ls/tmp. نحب نقولوا tu listes le contenu نتاع /tmp. ها واش فما تحت الtmp. كان ما تحطوش حتى ارغيومون للكوموند ديما يخدم على الريبرتوار اللي انت فيه الوركينغ دايركتوري نتاعك اللي حكينا عليه قبل. كان تحب تمشي تشوف حاجه اخرى ان اوتر ريبرتوار تجي تكتب اسمه تو سامبلومون بعد الكوموند. يجي هنا نرجعوا للديابو كلمه ارغيومون اللي بعد لوبسيون. شفتوها ارغيومون. دونك جو بو نو با سبيسيفي دي ارغيومون. استعملت ls وحدها. نحب ريبرتوار جو دوا سبيسيفي لو ريبرتوار هنا في الارغيومون. ثم دي زوبسيون دي كوموند ياخذوا ارغيومون واحد بركه. ثم دي كوموند ياخذوا دو ارغيومون كيما الكوبي مثلا. الكوبي باش نكوبي فيشي في بلاصه اخرى. دونك عندنا السورس والديستيناسيون هذه تستحق الزوز مينيموم زوز. الان في كيف. دونك تو ديبون نتوما والكوموند شنو لي زارغيومون اللي تستحقهم. نرجعوا للزوبسيون. نعم كيفاش الشيء اللي يفرق ما بين اوبسيون وارغيومون؟ بالموا اللي قبلها موا اوبسيون كيما ls موا ال. علاش انا قبيلك في اسامي لي فيشي قلت لكم ابعدوا ما تبداوش اساميكم بالموا. بالنسبه ليك يبقى موا اللي راهو بشي اللي بعدها سي اوبسيون. داكوغ. كان باش تحط انت ارغيومون اسم ريبرتوار يبدا بالموا هاني قلت لك تجي تعمل انتي سلاش باش شكل موا هذيك ما يقراش اون طونكو كاركتير سبيسيال. داكوغ. لي زوبسيون يبداو بالموا ولي زارغيومون نورمالمون ما يبداوش بالموا. جيت وحنا تعوجنا هكا ما بقينا ما نسميو من اسامي ربي الكل في اللي فيشي وحبينا نبداو اسم الفيشي نتاعنا بالتيري 6 هكا مثلا اسمه تي بي. هو باش ياخذها اوبسيون خاطر هو انت ظلمتوا الشيل معناها جيت بديت له الاسم بالتيري 6
بالنسبه لي ماهوش ارغومون، سي اوبسيون تي بي تبع ال اس. دونك انت باش تنحي الغلطه لازم تعمل هكا باش هو ان انتربريت با التيري 6 هذيك اون طونك اوبسيون. واضح؟ هذه اللي حكيت عليها قبيله. دونك شوفوا ال اس موا شفتوا ال اس كاملناه نعاود راه ال اس كلير ال اس هذايا لو كونتوني نتاع سلاش او تي سي. عرفتش كيفاش افيشيه ها. اخر حاجه شنيا زد اس اش كوماند نوت فاوند وفما البروفايل دبليو جيت ار سي جنبو شويه اسامي. دونك ال اس موا ال توا زدتها اوبسيون ال اس اللي هي ال سي لو ماكو شفتوها زد اس اش كوماند نوت فاوند ونفس الاسامي هما بيدهم. سي لو ميم كونتوني نتاع الريبرتوار او تي سي ماما افيك فورما لون. هي الموا ال سي بور دير لون فورما. اليس وحدها تسميهم لك هكا هاوش فما تك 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 تك. سينو بالمؤل كل حاجه تحت الاليس تعطيك عليها انفورماسيون. دونك كيما هوني هذا الاخراني الزد اس اش هذا سي كي تلقاو تيري 6 من الاول هنا على اليسار معناها سي ان فيشي. كي تلقاو بوتي دي معناها كيما الاكس ام ال هذا معناها سي دايركتوري. داكور كي تبدا تيري 6 هذا سي ان فيشي. كي تبدا دي معناها دايركتوري. بعد تلقاو هذوما الار دبليو ار تيري تيري حتىكش الاكس كيما هوني مثلا. هذوما سي لي دروا داكسي شمنا فيهم. هذه سي لو نومبر دو ليان. هذه سي لو بروبريتير دو فيشي. هذه سي لو جروب بريمير دو بروبريتير دو فيشي. هذا التايم تاع الفيشي. هذه الدات دو كرياسيون تاعو 26 جوان 2012 اكسيتيرا. داكور. دونك مثلا هذه اكزامبل تاع اوبسيون نستعملوها برشا. كيما مثلا الموائي نتاع قبيليك نجرب مثلا نعمل ان فيشي تاتش اف. تاتش بيرمي دو كري ان فيشي فيد فارغ ما فيه حتى شيء. نعمل ls موائي باش نطلع النيميرو دي نود نتاع الاف. هكا طلعها لي قال لي الاف النيميرو دي نود نتاعها 284483. دونك هذا اكزامبل دوبسيون. نجيو توا لسكون ابل ريديريكسيون الاخرانيه هذه الموف هي سي ريديريكسيون. باهي اش معناها؟ انا مدام ليش اللي حطنا نبدلوا من شيل لشيل ولا نصنعوا معناتها ولا نمشيو من البير الفيس؟ شنو الفرق ما بين لي شيل معناها ابار الفاسون نتاع دانتربريتاسيون نتاع لي كوموند؟ هاني قلت لك فما لي شيل سا ديفير في حاجات ما دخلش انا في لي ديتاي نتاعهم توا. داكور. دونك اذا كان انت ما تحبش تخدم بالباش تحب تخدم بالاس والروت حاطط لك الشيل دو لوجين نتاعك هو الباش. دونك تنجم تتبدل ما تخدمش في الباش اللي عطاهولك الكود تكتب اس اش باش تخدم في الاس اش. معناها تبدل من شيل لشيل خاطر ثم حاجات ديفير من شيل لشيل. ثم شيل الي كومباتيبل مع اللونجاج سي. ثم شيل قديم برشا معناها تقول انا ما نحبش نستعمل نحب نستعمل حاجه ما اخرى. دونك ثم دي ديتاي انا ما دخلتش فيهم برشا. داكور. بور لو مومون هذه بالنسبه لي انا بور لو مومون ماهوش توا لوبجيكتيف باش ندخلوا في لي ديتاي هذوما. بالنسبه لينا هات نفهم واش معناها شيل. هاو انواع لي شيل وكيفاش ننقل من شيل لشيل. نكون في شيل نمشي لشيل اخر نخرج منه بالاكزيت. اذا كان نحب نعدي لي فاريابل من شيل لشيل نعمل الاكسبورت. هذا توا انا بور لو مومون شنو اللي يهمني خاطر من بعد باش نشوفوا لي زالياس باغ اكزومبل. فما لي زالياس كي ديفير. فما السنتكس نتاع لي فونكسيون كي ديفير. ثم التايم تاع ليستوريك كي ديفير. فهمت؟ سي لو فيت اني نستعمل الشيل هذا مش الشيل هذا. هذا علاش ننقل من شيل لشيل. داكور. راه مش نحكي في كل شيء. راه فما حاجات قاعده نعدي فيهم تو بور لو مومون خاطر مازلتو في الاول ما نحبش نكثر برشا حاجات. الريديريكسيون نجيو للريديريكسيون. مدام نعم ما فهمتش شو معناتها كي تقول نقل من شيل لشيل والا شيل بير وشيل فيس. ما فهمتش الكونسيبت شو معناتها. باللي فسرته هذا كله ما فهمتش معناه. ما نعرفش كيفاش باش نوصل المعلومه وفات. كيما مثلا نعمل باغ انالوجي بحاجه اخرى. نجي باغ اكزومبل نقول لك باش تخدم باش نعطيك اكزومبل بعيد على الشاله. نقول لك باش تخدم بال وورد فيرسيون 2016 مثلا. انا en tant qu'administrateur انا عطيتك كونت في الماشين نتاعي باش كان ادمينستراتور. دونك انا جو كري لي زوتيليزاتور انا نحكم وحطيت لك في البارامتراج في الكونفيغوراسيون نتاعك انك انت
مادموازيل اكس باش تخدم بالوورد 2016 داكوغ. انت كي تحل الماشين تلقاني انا حطيت لك وورد 2016 تقول انا en tant que mademoiselle X ما نحبش نخدم بالوورد 2016 ما نحبش تمبوزي عليا هذاك نحب نخدم بالوورد 2000 مثلا داكوغ. دونك تحل الوورد 2000 ما عادش خاطر ما تجيش هي في الوورد انت حاله الوورد 2016 ثم بوطون الفوق تنجم تختار منها تمشي للوورد 2000 تخدم به داكوغ. دونك حليت وورد في وسط وورد. علاش؟ خاطر الوورد اللي انت حليته الثاني 2000 فيه مثلا دي زوبسيون مخير ويخليك تعمل حاجات اخرى مخير والا بلو رابيد والا داكوغ ولا يخرج لك دي فيشي بلو كومباتيبل مع d'autres éditeurs etc. داكوغ واضح. كملت بيه tu peux quitter 2000 تلقى روحك في 2016 اللي عطيتهولك انا. دونك سي كوم سي ان شوا معناها ثم انا لور دو لا كرياسيون عطيتك ان شيل باش تخدم بيه ما تحبش تخدم بيه tu peux تنجم تحل الشيل خاطر ما تنجمش انت سايي انت حليت السيسيون تاعك حليتها بالشيل باش ما تنجمش تقلعوا الباش هذاك باش تحل الاسلاج بالصيف عليك باش تحل الاسلاج في وسطك الباش هذاك الاصلاني داكوغ واضح. حاولت نعمل انالوجي باش فماش ما تفهموني شويه خاطر وقت الكرياسيون تاع لوتيليزاتور سي لو روت كي اتريبيو لي شيل ا يوتيليزي يقول لك انت باش تستعمل الباش وانت باش تستعمل كذا باش تستعمل كذا. بالله اللي vous désactivez les micros بالله s'il vous plaît. نجيو توا للريديريكسيون. قلت وقت باش نعمل انا نكتب كوموند وباش نكزيكوتيها ثم ان بروسيسوس حكيتها قبيليك قلت ثم ان بروسيسوس كي يكريي ورا الكوموند هذيك هو كي فا اكزيكوتي لا كوموند. ما فماش كان البروسيسوس بركه ما كملتش حكيت للاخر ان فيت. فما بروسيسوس وفما 3 فيشي فيشي ستاندار ما نشوفوهمش احنا سي دو مانيير ترانسبارونت كيما ما نشوفوش البروسيسوس كيما ما نشوفوش لي 3 فيشي ستاندار هذوما. لي فيشي ستاندار stdi std out et std erreur. stdi descripteur 0 l'identifiant نتاعو c'est 0 std out descripteur نتاعو 1 والstd error descripteur نتاعو c'est 2. شنو نستحقوهم يقول قايل هل الديسكريبتور هل لي فيشي هذوما شنو يصلحوا. احنا باغ ديفو من قبيليك انا قاعده نخدم مش قاعده نعمل الاستديين نتاعي شنو هو لونطري نتاعي سي لو كلافيي قاعده نكتب بالكلافيي معناها كي باش نكتب انا اليس لونطري اللي باش نعطيها للكوموند اليس جايه من الكلافيي الاس تي دي كي تقول له انا سلاش او تي سي سي لونطري الاس تي دي ان سي باغ ديفو سي لو كلافيي. والاس تي دي اوت نتاعنا شنو هو من قبيليك قاعدين نخدم شنو هو الاس تي دي اوت باغ ديفو الريزولتا هذا وين افيشي على الاكران. كان عملت غلط هذايا سي لو ريزولتا اليس سي لو ريزولتا معناها سي اس تي دي اوت. كان كتبت نامبورت كوا سي ايرور سي اس تي دي ايرور اللي حكيت عليها اس تي دي ايرور معناها عندك غلطه اس تي دي اوت سي ريزولتا و اس تي دي ان لارغومون اللي انا عديته اللي باش تخدم به الكوموند منين جاي من الكلافيي. دونك باغ ديفو نعطيو الاس تي دي من الكلافيي والسورتي كان ريزولتا سا سرا اس تي دي اوت على الاكران وكان ايرور اس تي دي ايرور على الاكران كيف مي ساعات بارفوا ما نحبش نستعمل الاس تي دي ان والاس تي دي اوت باغ ديفو. ما نحبش مثلا الكوموند نتاعي تاخذ لي زارغومون من الكلافيي نحبها تاخذ من الفيشي. تلقاني انا مثلا محضره انا دي اسامي مثلا دي زيتوديون ونحب نعمل لهم التري ولا اللي هو باش نقعد وقتها نكتب فيهم نكتب سورت ونقعد نكتب فيهم عاليه شنو عليه كذا لا نو سي با سا. نحب انا تاخذ من الفيشي مثلا هكا انفيريور اف ساشون كو اف فيشي انا محضرته فيه الاسامي. دونك الاس تي دي ان سي انفيريور تنجموا تزيدوا فلاش هنا قبل تولي عندكم اف سونس فيشي سونس كوموند اف فلاش كوموند هذا اس تي دي ان معناها ناخذ انا لونطري اللي باش تخدم بهم الكوموند نتاعي من فيشي. ان فيت هذيك هي الريديريكسيون سي ريلاسيون ما بين كوموند وفيشي خاطر من بعد فما لي توب باغ اكزومبل لي توب سي ريلاسيون ما بين كوموند هنا مازلنا ما خلطناش. ريديريكسيون سي كانال دو كومونيكاسيون يتخلق ما بين كوموند وفيشي.
يا اما من سونس فيشي فيغ كوموند وقت نحكيو على انفيريور، يا اما من سونس كوموند فيغ فيشي وقت نحكيو على سوبيريور. نجمو تزيدو كيما قلت الفلاش هنا على اليسار سورت فلاش فيغ دو لا كوموند فيغ لو فيشي. هنا العكس، معناها لو ريزولتا اللي باش تخرجوا الكوموند باش نعمل له ريديريكسيون فيغ الفيشي. كان ثم ريزولتا كيما الاليس، لو الاليس لحد التوا كي نعملوا فيها، كي نعمل اليس وين قاعد تمشي الريزولتا قاعد يجيني هوني لافيشاج. كي نعمل اليس سوبيريور اف قلت له الاس تي دي اوت نتاع اليس نحبه يتحط في الفيشي. كي نعمل هكا شفتوا ما عادش عندي حتى افيشاج، كل شيء تحط تحت الاف. تو كان نعمل كاد اف تو نلقاو نفس الريزولتا اللي كان يجي هوني على الاكران ولا موجود هكا زد اس اش هذيك كوموند نوت فان، دونك ولا يجي في وسط الفيشي. داكوغ. كان نحب مثلا نعاود نعمل الاليس هكا il va écraser l'ancien contenu نتاع الاف ويحط فيه الكونتوني جديد. كان نحب لي ريزولتا يسوفغارديو كلهم، معناها جو نيكراس با، نعمل دوبل سوبيريور، معناها اليس سوبيريور سوبيريور اف يخلي الريزولتا القديم هذا ويجي من الاخر ويزيد عليه الريزولتا جديد. داكوغ، ما يعملش اكرازمون. بالنسبه الاس تي دي ما عندناش مشكله، خاطر سي ان سول ديسكريبتور اللي هو الزيرو. دونك كيلكو سوا كي باش تحط انفيريور عارف روحو باش ياخو من الاف، باش ياخو حاجه باش تستعملها الكوموند، باش ياخو ان كونتوني تستعملها الكوموند. باغ كونطخ بالنسبه للسوبيريور، هذايا السوبيريور قلنا عندنا نوعين احنا في السورتي، ثم اس تي دي اوت سي تو فا بيان ويرجع لي ريزولتا، وثم اللي هو ديسكريبتور 1، وثم الاس تي دي ايرور اللي هو كيبدا عندي ايرور. دونك سي با ماهيش نفس الحاجه، معناها كل وحده ماشيه بالديسكريبتور نتاعها. دونك كوني بور فير لا ديفيرونس ما بيناتهم الزوز نجيو نعملوا مثلا، نرجع لهوني لكان عندي هنا سورتي، هنا ما عنديش مشكله انا في الريزولتا كي نعمل اليس عندنا ان كونتوني اليس سوبيريور اف جربناها قبيليك، لو ريزولتا دو اليس تحط في الاف. كان كيبدا عندنا ايرور باغ اكزومبل مثلا ما نكتب له هكايا مثلا، شفتوا كيفاش؟ دونك هنا عملت غلطه، الغلطه وين جات على الاكران ما جاتش في الاف، ليغور جات على الاكران كيما العاده باغ ديفو. وين قاعده تجي؟ هي قاعده تجي في الاكران. دونك هنا السوبيريور علاش؟ خاطر باغ ديفو كاينك كاتب 1، كايني اليس 1 هنا باغ ديفو. سي اون سبيسيفي ريان نحطو سوبيريور وحدها ياخذ الاس تي دي اوت، بالنسبه ليه ياخذ الاس تي دي اوت لو ريزولتا يحطو في الاف. كان نحب نوبليجي باش حتى من والايرور يحطها كالعاده في الاكران، كان نحب نوبليجي باش يحط زاد الايرور في الفيشي نكتب له 2، نزيد الديسكريبتور نتاع الايرور كيما هوني باغ اكزومبل. شوفوا l'exemple, ما حطيتش ولا l'exemple mais هنا le fichier standard de sortie descripteur 2 il est ouvert en écriture نزيدو 2 supérieur nom de fichier. كان تحب tu n'écrases pas الدوبل supérieur كيما العاده. داكور. هوني علاش حطيت 4 حاجات؟ نجم تحط supérieur fichier من غير حتى 1 على اليسار، كيما تنجم تحط 1 supérieur fichier، كيما تنجم تحط دوبل supérieur fichier من غير ال1، كيما تنجم تحط ال1. يعني تحط ال1 ولا ما تحطهاش سي لا ميم شوز، خاطر هو باغ ديفو اذا كان اون نو سبيسيفي با لو ديسكريبتور باش ياخذ باش ياخذ لو ريزولتا لو اس تي دي اوت ويحطو في الفيشي اللي بعد السوبيريور والا الدوبل سوبيريور. باغ كونطخ شكون اللي اوبليجي باش نحطوا لها النومرو نتاعها باش يحطها في فيشي؟ سينون راهو باش يحطها لك على الاكران هي الدو، تكتبوا هكا ما حطيتش من غير ما حطيتش كيما الفوق، حطيت دو سوبيريور فيشي، والا ما تحبوا سون اكرازمون دو دوبل سوبيريور فيشي. إذا كان ما تحطوش الدو راهو باش يحط لك على الإكران. il faut faire la différence ما بين std out و std error. هذه ما فيهاش مشكلة بالصفر من غير صفر، باللي هو هي ديسكريبتور واحد من الفيشي vers la commande. داكور. كما قلت لكم l'utilité ما عادش نحب ناخذ انا جو تاب لي زارغومون بالكلافيي مسجلين عندي في فيشي نعديهم ديريكتومون للكوموند، نحب لو ريزولتا ما نخصو خاطر توا يا فيشي على الاكران وكان سكرت السيسيون تاعي راهو من بعد ما عادش باش تلقاه الريزولتا سايي. دونك علاش نخسروا في ساعات ثم دي ريزولتا نحبوا نسوفغارديوهم باش نستعملوهم من بعد بلو تاغ. دونك توليو فو سوفغاردي تعملوا الكوموند نتاعكم سوبيريور وتحطوا الفيشي وتلقاو بعد الريزولتا سوفغاردي دون ان فيشي. الكالكو كوموند اوزوال لي دو تابلو هذوما اخر حاجه في تشوفوها اليوم لميت لكم فيهم لي كوموند اوزوال اللي لازمنا نعرفوهم توا باش نجمو نخدمو، وشفنا منهم برشا قبيله كيما البي دبليو دي، كيما ال اس، المان شفناها،
التاتش pour créer un fichier vide, الCD باش vous vous déplacez في الفايل سيستم نتاعكم change directory, ال4 pour afficher le contenu d'un fichier, echo شفناها, الويتش والواريز اقراوهم ما فهم حتى شيء pour rechercher باش تعرف une commande وين موجوده، مثلا يعطيك الشومان في الباث اللي موجوده فيها الكوموند البينير نتاعها، والا يعطيك البينير اللي باج دو مانوال نتاعها. الالياس كيما في الفرنسي الياس سي سورنون، مثلا ساعات تلقى ليني دو كوموند طويله برشا، تراوش توا احنا ناخذ في ديزيكزامبل سامبل فيها برشا ديزوبسيون ويدخلوا برشا ديزارغومون اكسيتيرا، دونك باش تبقاش تعاود فيه وتلقى روحك تستعملها ديما. مثلا تلخصها تعمل الياس تسميها اسم صغير، الياس الاسم الجديد نتاع الكوموند ايجا انتر دوبل كوت تحطوا الكوموند نتاعكم الطويله هذيك، فوق تقعدوا تكتبوا فيها شاك فوا، فنسميناها مسميناها تي بي مثلا. تولي ديريكتومون تكتب كي تكتب تي بي il va exécuter لك الكوموند الطويله هذيك، دونك تعطيو سورنون للكوموند. هيستوري سو شفناها، الكلير شفناها، RM c'est pour supprimer un fichier, move ou CP كيما في الام اس دوس c'est pour nommer ou déplacer un fichier ou bien pour copier un fichier. الميك دير pour créer un répertoire et RM دير pour supprimer un répertoire vide خاطر كيبدا مش فيد حاجه اخرى. والهيستوري c'est pour visualiser les commandes récemment exécutées. قلت لكم انا سوا بالفلاش، عندكم الفلاش هذيك الفوق واللوطه في الكلافيي، وعندكم كي تكتبوا هيستوري اونتري يعطيكم اخر كوموندي تعملتوا ليكزيكسيون نتاعهم. داكور كهو هذوما دونك لي كوموند يوزوال اللي باش تستعملوهم في التي بي هذا. دونك التي بي الشابيتر 2 راه ما شفناهش كامل، شفنا جوست البارتي شيل فاريابل دونفيرونمون وليني دو كوموند شنو فيها. داكور و quelques commandes usuelles. concernant le واحد يقول شيء